عليكم اخوان، تبارك الله عليكم، تحياتي للجميع. عاد جينا عند المعلم، كنا كنبدلوا plaquettes وضروري غنعملوا يدانا حتى حنايا في ال plaquettes ونفسخوا بالونات باش نستافدوا. المهم الاخوان، هذا ماشي الموضوع ديالنا في هذا الفيديو. الموضوع ديالنا اللي هو كندخل بعض الفيديوهات اللي كنشر، كنجبر اغلبية ديال التعاليق، الدراري كيقول لك 3000 درهم ماشي salaire، 3000 درهم ماشي خدمه، 3000 درهم. كيقول لك نتوما اللي كتشبروا 3000 درهم، او نتوما يا السائقين ناقل العمال اللي طيحتوا الدد، اللي جبتوا الدد. الشريف، باش يكونوا متفاهمين، الشركات هنا في طنجه ديال نقل العمال راه ماشي كامل كتخلص 3000 درهم، راه كل شركة وشحال كتخلص، ابتداء من 3000 درهم للفوق. والخدمة ديك خانه او ديك السائق اللي عنده اللي كيتخلص 3000 درهم ماشي هي الخدمة ديك السائق اللي كيتخلص 4000 درهم، ماشي بحال بحال. وكل شركة كما قلت لكم، كل شركة وشحال كتخلص، كل شركة وال salaire ديالها، كل شركة ومعامله ديالها. كاين شركة غتضرب فيها تمار، غتضرب فيها الشحن، وليني غتخلص 3000 درهم. وشكون كيخدم في هاد الشركة هادي؟ هاد الشركة هادي كيخدم فيها شيافر جدادين، السيد باقي عمره ما خدم في ال transport، هذاك هو اللي كيخدم 3000 درهم، 3200 حتى 3000 درهم، حتى 3200، 3300. هذاك هو اللي كيخدم 3000 درهم ولا 3300. وهذيك هي الشركة اللي كتخدمهم اغلبيه، كتخدم هاد الشيافر هادو مبتدئين كيتسموا، هادو ما كيتسموا مبتدئين، الشيافر اللي كيشبروا 3000 درهم، 3200. وكاين شيافر قدامي في ال domaine وخدامين مع الشركات وكيتخلص 3300. كتجبر كاين الفرق فين؟ اما كتجبر الفرق في المعاملة، اما كتجبر الفرق في الخدمة. كتجبر الشيفور ما كيخدمش بزاف، ما عندوش الخدمة بزاف، على هذا كيخدم كيتخلص 3300 او لا 3200. ولكن اغلبية اللي كيخدموا ديك 3000 درهم هذوك الشيافار مبتدئين. باش ما تبقاوش تدعموا الاخوان، ما تبقاوش تجمعوا كلشي، راه الشركات ماشي محددة في ال salaire، وشركه وشحال كتخلص. راه كاين الدراري خدامين ب 4000 درهم، 4500، وكاين حتى ب 5000 درهم، à part la شركة ديال اوطاسا اللي كتخدم kilométrage مثلا، فهمتي؟ à part ديك الشركة هادي شركة عادية خدام القوانين ديالها وكتعطي الشيفور 3800، 4500، 4000 درهم. داكشي كنقول الاخوان، كنقول لكم في فيديوهات، جميع الفيديو اللي كنعمل، الشركات راه ما عندهاش ال salaire محدد. راه تجبر مثلا الشركة عندها مثلا 80 شيفور، 80 شيفور تجبر مثلا، وكل واحد شحال كيتخلص. تجبر واحد الفئة كتخلص 3500، وواحد الفئة كتخلص 3300، واحد الفئة كتخلص 4000 درهم، وغتجبرها بنفس الثمن تقريبا، نفس الخدمة، كتجبرهم تقريبا نفس الخدمة، نفس الشركة. اللي مثلا انا خدام انا وصاحبي، انا كنشبر مثلا 3300، هو كيشبر 4000 درهم. كاين هو الفرق هنايا، علاش كيشبر مثلا هذاك 4000 درهم وانا كنشبر 3500، 3300 مثلا؟ الفرق راه باين، اقدميه في الحرفة، كيتم كيكون الشيفور كما تيكون حريف عليا، قديم عليا، وكيكون هو عاوتاني عارف بزاف د الحوايج، ولا كيفرق الناس مثلا، كيمشي للشركة كيفرق وكيتاخر مثلا، كيجيب المازوت مثلا كيجيب شي حاجة من الادارة، كيتم عنده شي خدمات كيعملها à part la السياقه. وكما قلت لكم، ويقدر يكون مثلا غير الشيفور قديم في الحرفة، قديم في ال domaine، كيتسمى حريفي، الخدمة ديالو نقية. عساك واحد جديد، يكون واحد جديد ما جديد في ال domaine، يكون فيه مشاكل بزاف، كيتسمى خصك تعلمو، خاصك توريه في غدوز، لا ما تمشيش، راه الشركة في الوقت الفوقانيه، هذيك الشركة التحتانيه، كيبقى كيداوز مع الناس، كيبقى يصبح ناعس، بزاف د الحوايج. هذوك هما الشيافار اللي كيتخلصوا 3000 درهم، اللي كنسميوهم حنايا السائقين مبتدئين. ولكن مع المدة كيتزاد له ال salaire، الا بقى في ديك الشركة كيتزاد له ال salaire. هنا كيدخلوا بعض اشخاص في التعاليق اللي يقول لك واش هذاك ال salaire؟ اسيدي هذيك الشركة كتخلص ديك الثمن هذاك، هي ماشي كتخدمك صحة. بغيتي تخدم مرحبا، تخدم معاه، ما بغيتيش الله يسهل عليك. هي حتى شي واحد ما كتجبرو تخدم معاه صحة، حتى شي شركة ما كتخدم شيافر صحة. بنادم في التعاليق مدمدم، ما عرفتش بنادم كيبقى عا كيهضر والسلام، ما عندوش شي معلومة على هذا ال domaine وعا كيبقى يهضر والسلام. اموراه واضحة الاخوان، ال salaire ما محددش لا وسميتو. بالنسبة للخدمة حتى هي محددش، الطراجيات ما محددينش، كل شركة وشحال عندها كل شيفور شحال كيخدم الخدمة بين الطراجيات. ولهذا الاخوان الله يجازيكم بالخير، ديما عارف شي ما عندوش شي معلومات مثلا على هاد ال domaine ما يبقاش يدخل راسو السلام. هادشي هذا راه الناس عايشين به بولادهم وعايشين ولاد ولادهم وعيش يافا الحمد لله. والحمد لله انا خدام الاخوان تقريبا 15 سنة، ماشي بزاف، ولكن عندي بزاف د المعلومات، بزاف د الخبرات اللي ما عند شي واحد اخر. كاين واحد دابا حاليا جبرو ضارب 30 سنة هو خدام شيفور، 30 سنة هو خدام شيفور. تقول له انت عملتي ديالك يقول لك لا خليني نبقى غير شيفور. علاش؟ لحقاش جبار راحتو شيفور، ولا جبار مثلا شي شركة معقولة، ولا جبار شي patron مثلا معقول كيتعامل معاه، ما كيخسرلوش، يحتاج الطوموبيل يعطيها له يخليها له، يحتاج الفلوس مثلا كي يعطيها له، بزاف د الحوايج. الانسان كيتعامل مرتاح، ما عندوش الضغط، ما عندوش الخدمة بزاف، ما عندوش الدرجيات بزاف. كما قلت لكم الطوموبيل بحال ديالو يحتاج في اي حاجة يسافر بها، يخرج بها ولادو هانيه. ولكن هذوك اللي كيهضروا في التعاليق هذوك انا كنعذرهم، لحقاش هذوك ما عندهمش معلومات كثيرة على هذا ال domaine، غير كيهضروا صافي. ولا كتجبرهم مثلا كانوا شيافر في ال domaine وما ساعدهمش الحظ، كيكونوا معانزين شوية ما ساعدهمش الحظ وكيجريو عليهم وكيمشيو كيدبروا مثلا في كاميو ولا كيدبروا شي مثلا في الرموكه وكيبقاو ينتقدوا هاد السائقين. الحمد لله هاد ال domaine هذا ال domaine نقي، احنا ما كيهمناش ديك الشيفور اللي كيعمل الدرايم ولا اللي كيسوق ديك السوقان ديال المتهورين. هذاك شيفور جديد، شيفور حريفي ما يعملش ديك السوقان هذاك وما يعملش ديك التهور هذا. حقاش شيفور جديد على الله بدا في ال domaine، كيكون باقي مجهد، باقي تما عنده كانت السوقان، باقي تما باقي ما عياشي بالعربية، كيكون خفيف السيد، كيكون فهمتي موحش في السوقان. اما الشيفور كيكون قديم في ال domaine، السوقان كيكون طلع في راسو، كيسوق بكل برودة، كيسوق السيد تايق في راسو مرتاح بلاتي عليه، ما كيتساوق مع حتى شي واحد. هو هادشي اللي كان اخوتي ديالي. هاد الفيديو طولنا شوية ولكن ماشي مشكل، هانيه. تحياتي لجميع الاخوان، واللي بغى يخدم في هاد ال domaine يدخل عندي الخاص الفيسبوك، الاسم ديالو سائق مهني للنقل المستخدمين بمدينة طنجه. يجبر واحد اللوغو تما، واحد الفراش اللي هي واحد transport حمار، يدخل عندي موضع ديال الرسائل ويصير لي message. ولكن مش شرط، راه كاينه شروط الاخوان، ماشي خصك تخدم ولا عندك permis ديال ال car خصك تخدم. خصك اولا تكون عندك تجربه في ال domaine، شنو هي؟ تكون déjà خدمتي في ال transport. هذا ماشي الشروط ديالي، هذا الشروط ديال الشركات. تكون déjà خدمتي في ال transport شي شركة ديال النقل العمال، يكون عندك permis على الاقل يكون وافي واحد عام ولا عامين، المهم عام الفوق، عام الفوق الاخوان، عام الفوق تكون كتسوق انت مزيان. المهم السياقه ديالك كتكون عارف قاعدة السير، كتسوق عارف rond-point ات، شدي بالاسبقيه ديال كدا. المهم ملي لحقاش انا ملي غنتواصل معاك ونهضر معاك ونهضر في المواضيع بحال هكا، غتقول لي اي حاجة بحال هكا باش انا غنعرفك بانك انت شيفور باغي تخدم لراسك. انا ملي غادي نصرد النمرة ديالك شي شركة ولا شي patron، غنقول بان هذا السيد الضمانة ديالي، السيد هذا راه كيسوق، هذا السيد هذا راه كيسوق، ما تخممش. الا كنتي مثلا ضعيف في بارادات ديال طنجه هنايا، غنقولوا بان هذا السيد هذا راه كيسوق مزيان، ولكن ضعيف شوية في بارادات، ماشي هو طنجه ضعيف شوية في بارادات، تساعد معاه. غادي يقول لي مرحبا. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل فين غنجبر اللي كنجبر انايا. هو كنتواصل مع بعض الاشخاص كيقول لي انا كنسوق كذا وعارف بلايص، ولكن ملي كنصرد المدينة شي patron كيعيط له، كيجبرو الزراق، كيدوز مثلا كيعيط له كيقول راه معايا، كيطلع يسوق كيديماري كيقلع، كيشوف النظرة ديالو كيفاش كيبدل ال vitesse كذا، كيعرفوا هذا السيد هذا راه زرق ما عارفش يسوق. مرة كيعيط لي الله يا اخي هذاك السيد راه والو. هذا هو المشكل، كطيحوا واحد الموقف الاخوان راه حشومه عليكم. ولكن اغلبية الشيافر كيخدموا صافي، كيقول لي انا كنسوق ولكن ضعيف البارادات هنا في طنجه، كنقولوا ماشي مشكل، البارادات راه ماشي مشكل مع عند الشركات. مشكل كبير اللي كيواجهه الشركات هي السياقه. ما خصكش تجبرك الشركة غتضيع في السوقان، هي تعلمك السوقه وتعلمك بارادات وتعلمك كيفاش تعمر ال disque، هادشي المسؤولية ديالك انت. هي كتعامل معك فين؟ هي في البارادات. هذه كتسمى اصلا ال chauffeur واخا حريفي، ملي كيبدل مثلا شي شركه، راه المرة الاولى كيمشي مع ال chauffeur باش كيوريه الخدمة بديك الطوموبيل شنو كاين، واخا كيكون ولد طنجه. صافي، واحد اليومين 3 ايام صافي، يقول له صافي ياسر، كيشبر الطوموبيل ديالو كيخدم. اما الشيفور كيتسمى يكون باقي جديد، كيضرب تقريبا واحد السيمانة مع الشيفور، كيوريه الخدمة كيف عامله، والشركات اللي داخل اللي كيخدموا معاهم والسوايع والشي اللي كاين، التوقيت كامل، كي اي حاجة الشده والفده كيوريك داك الشيفور اللي كتمشي معاه، كيوريك الخدمة كاملة ومعلومات كيعطيهم لك جميعا. يا اخوتي، تحياتي للجميع، الله يسهل لاي واحد، والسلام عليكم.